السلام عليكم، اهلا. كي بقيتو مزيان؟ كلشي بخير؟ كنتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. الوغ اليوم غادي نحاولوا نخدموا الدرس ديال لي زوند لومينوز. هو الدرس الثالث ولا لو شابيتر 3 بالنسبه لي زوند، ونكونوا سالينا لي زوند باش ندخلوا ان شاء الله النيوكليير. دونك على بركه الله، لي زوند lumineuse. Donc j'espère que la photo est claire, sinon zoomy. Voilà. Alors, la lumière, c'est une onde appartenant aux ondes électromagnétiques. C'est bon? La lumière est une onde appartenant aux ondes électromagnétiques. Et bien sûr, nous allons parler de la lumière, nous allons parler de la célérité. La célérité. Donc, c'est 3 fois 10 à la puissance 8 mètres par seconde. Donc, soit soit alors, 3 fois 10 à la puissance 8 mètres par seconde. C'est bon? Alors, soit une lumière اللي هي monochromatique, soit غادي تكون عندنا بولي كروماتيك. دونك غير السميه كيبان ليا بان مونو راه هي واحد يعني احاديه اللون، ولا بولي فيها بزاف ديال الالوان. سي بون؟ دونك ملي كنقول une lumière monochromatique correspond à quoi? Un couleur unique. واحد لا كولور اللي هي تتكون unique. سي بون؟ بالنسبه لواحد الحاجات اللي خصنا نكونوا عارفينها ديال لاندا. لاندا او لا longueur d'onde dans le vide. Donc dans le vide خصها تكون comprise entre 400 et 800 nanomètres. C'est bon? علاش؟ لان دون لو فيد هاد لا لونغور هادي ديال لونط هي اللي كي بيتيتر فيزيبل، سينو الا كانت من غير هاد المقدار هذا ما عاديش تكون فيزيبل. سي بون؟ دونك ندوزو لحاجه واحده اخرى اللي هي لا ديفراكسيون. دونك لا ديفراكسيون ديجا كنا شرحناها في الفيديو اللي قبل، قلت لكم في لي زوند لومينوز غادي نحتاجوها اكثر. دونك لا ديفراكسيون ديجا هي قلنا هاد لو فينومين سو ريبرودوي لورسكان فيسو لومينو ترافيرس ان اوبستاكل. سي بون؟ وكنحتاجو فيه لي كار انغولير كيتسمى، او كنحتاجو فيه لي كار انغولير اللي هو تيتا. سي بون؟ دونك لي كار انغولير تيتا il est limité par quoi? Par le rayon passant par le centre de la tâche centrale. C'est bon? غادي نرسم لكم الشكل ديال la diffraction اللي غادي نبقاو اصلا نحتاجوه. Donc ديما l'onde lumineuse subit le phénomène de diffraction lorsqu'elle rencontre un obstacle, lorsqu'elle passe par l'ouverture d'elle. C'est bon? On voit un étalement de la lumière avec en plus l'apparition de franges successivement brillants et sombres. Et l'écart angulaire, c'est un angle entre le milieu de la tâche centrale et la première extinction. Alors الشكل هو هذا. ديما كيكون عندنا هنايا واحد لا سورس لومينوز كيكون لازر. سي بون؟ دونك كيبات لي واحد الاشعاع ضوئي لواحد لوبستاكل. هاد لوبستاكل كيكون فيه واحد لوفيرتور، هاد لوفيرتور كنسميوها ا. الا كانت هاد لوفيرتور اوريزونتال لا تاش كتكون فيرتيكال، ولا كانت فيرتيكال كتكون لا تاش اوريزونتال. سي بون؟ دونك لا تاش هنايا كتبان لنا فيرتيكال، كتبات لنا هنايا
كيدير لنا بحال هكا، وهنا كتكون عندنا ليكار انغولير اللي هو تيتا. هاد تيتا راه هي هادي اللي هنا. دونك من هنا لهنا كنسميه دي. هذا توجور سي ان اوبستاكل. هادي لا تاش سنترال، لا تاش سنترال. هادي لا لونغور ديالها سي بون. ومن هنا لهنا كتكون دي وهادي هي ا. دونك حتى لهنا مزيان. دونك العلاقات اللي غنحتاجو من هذا الشكل هما تيتا. تيتا كتساوي ليا لاندا سور ا. دونك ا حنا عرفناها شنو هي. اي اون ا اوسي طونجونت ديال تيتا كيساوي ال على دو دي. دونك هادو هما العلاقات اللي غنبقاو نخدمو بهم. من هادي يمكن لي نجبد ال، يمكن لي نجبد دي، يمكن لي نجبد هنا لاندا، يمكن لي نجبد ا. اي بويسكو كنخدمو يعني في اللوميير وكنخدمو في دي زونغل اللي هما صغارين بزاف، طونجونت تيتا كتساوي تيتا. دونك الا كانت عندي طونجونت تيتا كتساوي تيتا، شنو يمكن لي نقول؟ ان لامدا سور ا كتساوي ال على 2 دي. وهذه سي اون ريلاسيون تري امبورطونت واللي خصنا نعقلو عليها. لامدا سور ا كتساوي ال على 2 دي. سي بون. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الكور. وهاد العلاقات كنبقاو نخدمو بهم، كيعطيونا غراف، كيعطيونا بزاف الحوايج. دونك ديما تنخرجوا منهم هادشي. سي بون. دونك ردوا البال لهاد العلاقات. Donc, on a l'indice de réfraction. La lumière, on sait bien que la lumière se propage dans le milieu transparent et matériel. Donc, il se propage dans le vide comme il se propage dans le transparent. C'est bon? Le sang. Le sang, le vide, mais qui se propage fine. Mais la lumière, il peut se propager dans le vide comme il se propage dans le transparent. Donc, il est dans le vide ou dans le transparent. C'est bon? Donc, dans le vide, il y a C égale lambda 0 fois N. Et dans le transparent, V كتساوي lambda fois N. Donc, كتقولي شنو هي C وشنو هي V؟ راه c'est la même chose. C راه célérité، غير هنايا وهادي فيتاس. المهم سرعة. غير هي هادي دون لو فيد وهادي دون لو ترانسبارون. دونك هادي راه واضحة. من هادو بجوج غادي نخرج، عند بالي كنكتب هنا. دونك من هادو بجوج خصني نخرج واحد العلاقة اللي كتعطينا لانديس دو ريفراكسيون اللي هي N. N égale à quoi? N égale à C sur V est égal à lambda 0 fois N على lambda fois N. N كتمشي كتبقى لنا lambda 0 على lambda. ومن هاد العلاقة هادي حتى هي كنخرجوا بها اللي طلبوا منا سي في ان lambda 0 lambda كنجبدها من هاد العلاقة. سي بون. Donc, je pense que c'est clair. Donc, la réfraction, c'est quoi? C'est une déviation. Donc, nous allons l'indice de réfraction qui gina ou la réfraction. La réfraction, c'est la déviation. C'est la déviation. La déviation des rayons lumineux. La déviation des rayons lumineux passant obliquement dans un milieu, à un autre. كتكون في واحد le milieu 1 كدوز milieu 2. C'est comme ça. C'est bon? Donc, إلا جينا نشوفوا الشكل ديال la réfraction هو هذا. Donc, كيكون عندنا واحد la normale au point d'incidence. كيكون عندنا un rayon d'incidence اللي كيعطينا l'angle d'incidence. كيكون عندنا هنا rayon diffracté اللي كيكون عطينا l'angle de réfraction. وديما هنا milieu 1 milieu 2. دونك بحال اللي كنكونوا في لو وكندوزو للفير ولا من الفير لو كوم سا. دونك milieu 1 milieu 2 كنمشي وكينكسر داك لهذا كنقولوا الانكسار. Donc c'est la déviation des rayons lumineux passant obliquement, voilà on m'a dit mailing, obliquement d'un milieu à un autre. C'est bon? هنا كنحتاجوا واحد les deux relations ديال les lois de Descartes.
كلمتين هنا نكتبهم. les lois de Descartes. Donc عندنا زوج ديال les lois. Première loi, deuxième loi. Le premier loi حفاظة. Deuxième loi في علاقة. Donc ندير لكم deuxième loi N1 sinus I1 égale N2 sinus I2. بالنسبة la première loi, la normale au point d'incidence, le rayon incident et le rayon réfracté sont coplanaires. C'est bon? Donc je peux la écrire. باش تعقلوا عليها. La normale au point d'incidence le rayon incident et le rayon diffracté sont coplanaires. C'est bon? Sont coplanaires. Donc هادشي اللي كاين بالنسبه للكور. اخر بارتي بقات لنا هي البارتي ديال البريزم، والبارتي ديال البريزم ما كايناش في الكادر ريفيرونسيال ديال الباك، مي كتحط في التمارين، وبالنسبه كاين اسئله اللي كيضيفوها بالنسبه للكور. دونك غادي نحاول نعطيكم غير بتيت ايدي عليها. Donc, آخر partie, il y a le prisme. Le prisme, c'est un milieu transparent, limité par deux faces planes et non parallèles. Prisme, comme ça, كنرسموه بحال المثلث. غير هو كنمثلو فيه الإي. Donc, c'est comme ça. أنا نزومي باش يبان. Voilà. كيكون عندنا le rayon d'incident, I. كيكون عندنا l'air بعدا هادي خصكم تعقلوا عليها. N est égal à 1 بالنسبة l'air. كيكون عندنا هنا ميليو وهنا ميليو. شوف كيف ما قلت لكم قبيله كاين عندنا لير هنايا، هنا عندنا لو فير كوم سا. دونك كيكون عندنا واحد دي وكنقدروا نخرجوا منه دي ريلاسيون. باغ اكزومبل دي كاين ريلاسيون ديال دي، كاين ريلاسيون ديال ا. دونك ما كيتحطش بزاف في التمارين، وديجا كاينين سيونس مات بزاف. دونك لي سيونس مات خصهم يتبعوا ويخدموا التمارين ديالو. Donc, lorsqu'une lumière monochromatique traverse un prisme, elle est déviée. Lorsqu'une lumière polychromatique traverse un prisme, chaque radiation de fréquence mu est déviée différemment. La lumière est dispersée par le prisme. Donc, la lumière est dispersée par le prisme. Donc, c'est le cours. كنتمنى يكون واضح باين. كندير معكم كوم بحال ريزومي الكور، يعني خصكم تكونوا فاهمينو ديجا بحال اللي غير نديروا داك الفينيسيون ديال الكور باش ريزومي الحفاظه ساهل. دونك كيف ما درنا في الفيديو اللي فاتت على لي زوند بيريوديك اي بروغريسيف، درنا دي كيسيون اورالمون. حتى دابا نديروا دي كيسيون نحاولوا نجاوبوا عليهم اورالمون. دونك كيسيون. Donc, أول سؤال يقدر يتطرح ليا donner la condition de diffraction. ديجا كنا قلناها في السؤال الأول في الفيديو اللي فاتت، أن خصني تكون A inférieur ou égal à lambda. إلا بغيت دي زون ديفراكتي يكونوا باينين ويكون لو فينومين دو ديفراكسيون كلير. مثلا السؤال الثاني يقدر يطرح لي représente le phénomène de diffraction. الفينومين دو ديفراكسيون ماشي بالضرورة ترجع وتمثلولو بهاد الطريقة وداكشي مقاد. دونك تقدر دير غير واحد شويه ديال غير هكا لازر، وراه دار لنا انبعاثات. هذا هو لوبستاكل، هذه هي ديك لوفيرتور، وكدير كوم سا. هذه هي لاطاش ديالك، وكتحدد لي تيتا من هنا لهنا راه دي، ومن هنا لهنا راها ال، وهذه هي ا. دونك غير بحال هكا الشكل تيكون تقريبي وصافي. بالنسبه لي موراه لو فينومين يقدر يعطيك مثلا شيما ويقول لك اين فينومين هذا سي لو فينومين دو ديفراكسيون. يقدر يعطينا السؤال لا ناتور دو لا لوميير. لا ناتور دو لا لوميير كي اللي غيمشي يجاوب مونوكروماتيك ولا بوليكروماتيك، فاش كيمشي لي ريبونس كيلقى الجواب غلط. علاش؟ لانه ما طالبش منك واش بولي ولا مونو،
كيطلب منك la nature de la lumière. تنقولوا la lumière est de nature ondulatoire موجية ondulatoire. دونك من بعد كيعطيك لا فيغور فيها لي زيليمون. تقدر هاد ا تكون مكتوبه على شكل دي. دونك حنا ما كنحفظوش لي ليتر لان لي ليتر كيتبدلوا. كنحفظوا غير العلاقات ان طونجون تيتا ايغال ال سور 2 دي ان تيتا ايغال لاندا سور ا. هاد ا تقدر تبدل شي مره كتكون دي ومن بيسكو لي زونغل sont très petits, alors θ كتساوي هادي دونك L sur 2D égale à lambda sur 1. تقدر تجبد لاندا تقدر تجبد L n'importe. بالنسبة للاندا نورمالمون تخرجها بالنانومتر. الا بغيتي الا كان السؤال اللي مورا غيقول لك واش هاد لو دومين فيزيبل ولا لا لان لاندا كومبريز انتر 400 و 800 عاد باش يمكن لها تكون فيزيبل وكتكون هادي بالنانومتر. دونك وكنعرفوا بان 1 متر راه هو 10 أس 9 نانومتر و 1 متر هو 10 أس 6 ميكرومتر. هاد العلاقات خصهم يتحفظوا من نانو عاوتاني لهنا 10 على بيسونس موان 9. دونك الا كان عندي هادو محفوظين صافي كيكون عندنا فاسيل اننا نخدموهم. مثلا كاين شي سؤال يقدر يقول لك شنو هما لي فاكتور كي انفلو لا ديفراكسيون. كنحط حدايا لا ريلاسيون ديالي وعاد كنبقى ندير لي كونديسيون. on a L est égal à lambda 2 D sur A. دونك هاد L فوقاش غادي تبدل هاد L si la distance اذا غادي تبدل الا تبدلات لي لا ديستانس entre l'écran et l'ouverture اللي هي D ولا la longueur donc lambda ولا A. دونك هادي ils peuvent se changer si lambda ou D ou A change. C'est bon. بالنسبه للسؤال اللي مورا ضروري غادي يكون هو n كتساوي c sur v et v كتساوي c sur n. دونك نقدر نجبدها غير من هنايا هاد العلاقه et on sait bien que c c'est lambda 0 fois n et v c'est lambda fois n. C'est bon. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الدرس تري فاسيل. غادي ان شاء الله ندير لكم التمارين ديال هاد الدرس. واحد التمرين يكون شامل فيه كلشي لان كيتحط لنا غير غراف وكنقدروا نجبدوا منه هاد لاندا و ال و دي وداكشي كامل. دونك j'espère que c'est clair et au revoir.